على محمد وعلى آل محمد آمين كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد آمين وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد آمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه آمين إن الله لا يخلف الميعاد آمين ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان آمين أن آمنوا بربكم فآمنا آمين ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار آمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين آمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين آمين اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله آمين يا الله हमारे गुनाहों को माफ अता फरमा।